الحمد لله دابا ولا مزيان، وتا الناس اللي دابا، حتى الناس بالنسبة لهم هذا الكورنيش خصها يستافدوا منه، لان الناس دابا ما كاينش المساحات، ما كاينش الساحات فين يخرجوا الطاقات ديالهم والمواهب والاطفال ديالهم، وبالنسبة حتى يزاولوا فيه حتى الرياضه. المهم راه واحد المشروع اللي هو متنفس، ما كاين، ما بقاش متنفس فين يلقاو الناس الراحة ديالهم، فهمتي؟ الحمد لله ماشي نقي، مازال غي باقي الاشغال ما كملاتش، وان شاء الله من غتنتهي الاشغال عاد غيبان الكورنيش بواحد الحلة جديدة. هادشي اللي كنتمناو. وراه هو راه ماشي غير زوين، راه الحمد لله. دابا انا ملي جيت لهنايا كنحس بواحد المتنفس الحمد لله، يعني ما كتخرج من الضيق اللي كتخرج واحد الساحة اللي واحد الكورنيش اللي حتى العين ديالك كتشوف حتى النفس ديالك كترتاح. ما تقدرش توصل لهنا، كنحدك غير المسافة اللي قريبه ليك، ولكن دابا ما كاين الكورنيش كتمشي وانت مرتاح الحمد لله، يعني مأمن، ما كتخافش، واش فهمتي؟ ما تعرض l'agressage، ما تعرض لحتى شي حاجه. ما من قبل ما تقدرش، لان لو وصلتي لهاد البلاصة هذه خاوية راه كتعرف راسك، راه اما تقدر يخرج توقع لك شي حاجه، اما تكون تمشي سالم ولا توقع لك شي حاجه. الحمد لله دابا كاين كل شيء الحمد لله. لا مزيان، بعدا على الاقل بعدا كاين الناس كانوا كيجيو هنا، كانت بحال كنقولوا حنا شي زبالة ولا شي حاجه، كانوا كيلوحوا الزبل في هاد البلايص هادو. دابا ملي غادي يشوفوا ما غيبقاش الواحد غادي حتى هو غادي يعطي اهمية لهنا، ما غادي يبان ليه الدنيا منظمة وتبان ليه الدنيا نظيفة وداك الشيء، ما يقدرش حتى هو يلوح شي حاجه، تبان ليه الدنيا نقية. الطريق مزيانه بعدا، طريق تصايبات بعدا، الا جا الواحد حتى واحد الطريقة هي صايبوها هنا راه مزيانه، ولا كيجي الواحد من الكودرون ويدخل هنا، الا كان عنده شي بيكالا ولا شي موطور ولا شي حاجة كيدخل هنا كيدس. ولكن مازال راه مازال ماشي، حيت مازال ما كملوش، حيت شوية تعطلوا، ما عرفتش انا علاش، ربما وقيلا حيت ما كانش مقاده، حيت اصلا كانوا كيجيو دوك الكاميوات ديال التراب كانوا كيلوحوا، عرموا لهم بزاف. ملي جاو يخدموا لقاو الارض ما لقاوهاش مقاده، لقاو داك العرارم ديال التراب اللي كانوا كيتلاحوا، وجاو المشكل جاهم شوية صعيب. مزيان بعدا راه غادي، راه ماشي هاد البلايص، راه غادا حتى الزناتة الكبيرة ومشات عاوتاني، راه غادا حتى الزناتة الكبيره.